السلام عليكم. معكم المهندسة منال عبد المنعم. أهلا بحضراتكم. النهاردة هنوضح آخر تطورات قانون الشهر العقاري بحيث يتم قفل هذا الملف، وكذلك هنوضح ما تم مناقشته بخصوص الاشتراطات البنائية في مجلس النواب. بسم الله نبدأ. المتحدث الرسمي لرئاسة الجمهورية أفاد بأن السيد الرئيس يوجه بتأجيل تطبيق القانون رقم 186 لسنة 2020 الخاص بتعديل قانون الشهر العقاري، وذلك لفترة انتقالية لا تقل عن عامين. طبعا احنا في الفيديو السابق قلنا لحد 31/12 لسنة 2021 بناء ما تم مناقشته في مجلس النواب، هنا لا يقل عن عامين، بهدف إتاحة الفرصة والوقت لإجراء حوار مجتمعي، وأن يتم خلال تلك الفترة الانتقالية تحصيل قيمة ثابتة مقطوعة مخفضة وواضحة عند تسجيل الأملاك حسب مساحة ونوع الملكية، وذلك بدلا من الضريبة المفروضة في هذا الصدد على التصرفات العقارية. اجتمع السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي اليوم مع الدكتور مصطفى مدبولي رئيس مجلس الوزراء والمستشار عمر مروان وزير العدل، وصرح المتحدث الرسمي باسم رئاسة الجمهورية بأن الاجتماع تناول استعراض تطوير عمل منظومة الشهر العقاري وجهود الحكومة في هذا الصدد. وقد استعرض السيد وزير العدل في هذا الإطار تفاصيل منظومة حصر وتنمية الثروة العقارية وجهود الحكومة في هذا الصدد من خلال حوكمة إصدار تراخيص البناء إلى جانب إزالة التعديات على أملاك الدولة، وكذا إتاحة التصالح على العقارات المخالفة بضوابط وتوفير مساكن لقاطني العشوائيات في عقارات مرخصة، حيث تهدف تلك المنظومة إلى تأمين ملكية المواطنين للثروة العقارية وتعظيم الاستفادة منها، فضلا عن ضبط وتأمين السوق العقاري، وكذلك القضاء على البناء غير المرخص والعشوائيات. نيجي بقى، وزير العدل يعلن بشرى سارة على الهواء بشأن قانون الشهر العقاري. قال عمر مروان وزير العدل إن لقاء رئيس الجمهورية اليوم تناول مناقشة عدة موضوعات وعلى رأسها إجراءات تسجيل الملكية للمواطنين، لافتاً إلى أن الرئيس وجه بالتيسير الكامل على المواطنين في جميع الإجراءات لتسجيل ملكيات المواطنين دون أي إرهاق. وأضاف وزير العدل خلال مداخلة هاتفية بأن الفترة الانتقالية لتنفيذ هذا القانون لا تقل عن عامين، ومؤكدا أن ضريبة التصرفات العقارية 2.5%، ولكن الرئيس اتخذ قرارا بوقف الضريبة وهي 2.5% واستبدالها بمبلغ ثابت ومقطوع ومخفض، وسيكون المبلغ حسب المساحة أو النوع الأرض إذا كانت زراعية أو عمرانية. وأوضح عمر مروان أن الحكومة ستعمل على تقديم الكثير من التيسيرات للمواطنين، وهذا بخصوص تسجيل عقارات المصريين، مؤكدا أن قيمة 1% التي يتم دفعها للشهر العقاري لا يتم دفعها في جميع التسجيلات العقارية. نيجي بقى بالنسبة للإشراطات التخطيطية والبنائية اللي تم عرضها وتم مناقشتها في مجلس النواب. وأيضا هذا الخبر من إحدى الصحف: 60 يوما لإصدار التراخيص. تفاصيل اجتماع لجنة برلمانية لمناقشة شروط البناء الجديدة. عقدت اللجنة المشتركة من لجنة الإدارة المحلية بمجلس النواب برئاسة المهندس أحمد السجيني ولجنة الإسكان برئاسة النائب عماد سعد حمودة اجتماعا مساء اليوم الثلاث استغرق 5 ساعات لمناقشة ودراسة ملف الإشراطات البنائية الجديدة بحضور اللواء محمود شعراوي وزير التنمية المحلية والدكتور عاصم الجزار وزير الإسكان. واستمعت اللجنة المشتركة لوزيري الإسكان والتنمية المحلية بشأن تصور اشتراطات البناء الجديدة، كما استمعت لعشرات النواب الذين شاركوا في الاجتماع من أعضاء اللجنتين وأعضاء المجلس. وقال المهندس أحمد السجيني رئيس لجنة الإدارة المحلية بمجلس النواب إن اجتماع اليوم هو اجتماع تاريخي يجسد علاقة التعاون بين مجلس النواب والحكومة في ملفات
تراها الحكومة إنه واجب مواجهتها بجدية، ولا يختلف أحد على عقد جلسات حوار واستماع خاصة في الملفات والمسائل التي بها تراكمات تاريخية. وعن تفاصيل الاجتماع قال السجيني: الحكومة تقدمت بعدد من الأفكار والإجراءات المتعلقة بالاشتراطات البنائية الجديدة، سواء من حيث الشروط نفسها أو من حيث طريقة استصدار تراخيص البناء، أي الإجراءات المرتبطة باستصدار والحصول على تراخيص البناء. وما طرح اليوم قسمين: الأول يرتبط بعرض الاشتراطات البنائية المقترح تطبيقها على المدن بمختلف محافظات مصر، والقسم الثاني هو طريقة الحصول على التراخيص والإجراءات الجديدة للتراخيص. ما يعني أن هناك اشتراطات متضمنة الارتفاعات والردود والاستخدامات، وهناك الإجراءات مثل كيفية الحصول على الرخصة، مثلا تقدم لمركز التكنولوجي يتعامل مع منظومة جديدة، وإنشاء وحدات ذات طابع خاص بالجامعات، ودور نقابة المهندسين. وتابع رئيس لجنة الإدارة المحلية قائلا: العديد من النواب تحدثوا خلال الجلسة، وهناك اتفاق حول فلسفة ومستهدفات ضبط منظومة العمران في مصر، وأكد أن ملف العمران إذا انصلح حاله سوف تنصلح كل الروافد من ثقافة وصحة وتعليم ومرور ومكونات اقتصادية تساعد على تحقيق التنمية المستدامة. والطروحات التفصيلية مرتبطة بأن عدد من النواب يروا أن تعميم تلك الاشتراطات على جميع المحافظات من الممكن أن يواجه صعوبة في التطبيق، والحديث كله حول كيفية تطبيق هذه الاشتراطات دون نوع من أنواع التعثر في التطبيق. والنواب أكدوا أهمية احترام المراكز القانونية التي حصلت على رخصة من الدولة، وعن أهمية فهم مبتدأ السمعة الطيبة للاستثمار، وما يجب أن تقوم به الجهات المعنية في الالتزام بالتراخيص التي أصدرتها، كما تحدثوا عن بعض الإجراءات الجديدة التي تحسن قواعد الإجراءات. وأفاد السجيني أن الوزراء تحدثوا عن أن هناك أسقف زمنية لاستصدار التراخيص لن تزيد عن 60 يوما، وأخذنا هذه الاشتراطات واستمعنا إلى النواب واستمعنا إلى أطروحات وزيري الإسكان والتنمية المحلية، وكل النواب قدموا مقترحات والوزارة سجلوا هذه الملاحظات للدراسة. واختتم حديثه بقوله: أخذنا تلك الاشتراطات واتفقنا على أن أي نائب يريد التقدم بأي مقترح أو رؤية جديدة يقدمها للجنتي الإدارة المحلية والإسكان، والأسبوع المقبل ستقوم هيئة مكتبي اللجنتين بتفريغ هذه المقترحات ومداخلات النواب وأطروحات الوزراء، وستعدان مشروع مبدئي نبدأ نتعاون بشأنه من خلال اجتماع آخر مع الحكومة قبل إصدار تقرير بتوصيات نهائية من قبل المجلس. أنا كده وضحت آخر تطورات قانون الشهر العقاري إن هو يتم تأجيله لمدة عامين، وكذلك وضحت ما تم مناقشته في مجلس النواب بخصوص الإشراطات البنائية والتخطيطية، وعلى أساس إن دي هتبقى دراسة كاملة بأي مقترح يقدمه النائب أو أي مقترح تقدمه وزارة الإسكان أو وزارة التنمية المحلية بيتم دراسته قبل التقرير النهائي بالتوصيات من مجلس النواب. يا ريت اللي عنده سؤال يسيبولي في التعليقات وأنا على أتم الاستعداد بالرد عليه، ويا ريت ما تنسوش اللايك والشير، واللي لسه ما اشتركش يشترك علشان نفعل القناة لأنها فيها معلومات مفيدة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.